كمان هون بدي اتلاقى فيكي. شو عم تعمل هيدي هون؟ ولا عوارض الغرام؟ الغيرة رح تقتلها. منين طلعت لي هاي؟ ما عم بعرف منين طلعت لي. ليه عم يعمل فيي هيك؟ أنا ضروري أحبل. كم مرة جربتي تحبلي؟ وكذبة رح يدمرها. حاسة الدنيا كلها انبسطت أكثر منك، حتى لورا انبسطت لما قلت لها. خبرت لورا؟ أنت بتعرفي مين يعني لورا صادق؟ آخر الليل. كوشو فيه؟ يا عم ربيت لك. يوميا بعد الأخبار على MTV.